السلام عليكم. هالي غادي نخرج لوطوتي 13 عام في ال fourrière، symbole 2011، دخلت في عامها، ودوك تشوفوا الحالة اللي راها فيها اليوم. ها يا لا، الحمد لله يا ربي، نحمد ربي ونشكره. رزقي عاود ولا لي بعد 13 عام. ها يا 13 عام، 13 عام خوتي وهي في ال fourrière. الحمد لله يا ربي. ها يا لا، والله لا خلصتها 107 في عامها، مشيت بها 4 mois، والله مشيت بها 4 mois. كانت مازال فيها ال vidange تاع la maison و la chaîne تاع la maison. شوفوا كي ولات في ال fourrière تاع بيرجير، شوفوا كي ولات في ال fourrière تاع بيرجير. ها هي، هاي بركة تاعي. الحمد لله، انا الحمد لله اللي ديتها، الحمد لله اللي ديتها. قلت لهم ما خليها لكم. حتى اللي عيط لك سمير. يا لا، الحمد لله، الحمد لله يا ربي، 13 عام. وهذا الزعيم هو اللي عاوني باش خرجتها، تحية ليه كبيره. هذا هو l'artiste اللي عندهم la grue، هذا هو l'artiste فيهم كاع. تحية ليك كبيرة صاحبي. يا 13 عام دخلت في عامها، دخلت في عامها. رانا في 2024 يا هضره خوتي. شوفوا كي ولات، نسلوها، بطروها، نجروها، سلخوها. اللي عمره ما خون خون، واللي عمره ما خدم la mécanique خدم فيها la mécanique. كلشي داوه، كلشي خونوه. بصح نوكل عليهم غير ربي، يقول حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل ثلاث خطرات. ها يا اخوتي، ها يا جبت dépannage بين نرفدها. وناس بكري قال لك رزق الحلال يولي لمولاه، وما تدي غير اللي كاتبها لك ربي. شوفوا خوتي، تخيلوا هذه قال لك تخلص 365 مليون باش تديها من ال fourrière. Est-ce que تخلص 365 مليون في هذه؟ اللي عندها 365 مليون يخلصها في هذه؟ ما يخلصهاش، والله ما يخلصها. Oui l'artiste، الله يعاونك. Ça va صاحبي؟ مليحة؟ هاي تشوفوا.